آلتان بيقتنع بالحق اللي قالته ماريسا وبيطالع قانون بيسمح للمرأة بتولي العرش ووراثته. ماريسا بتكتشف إنه السلطان عايش وبيخبرها عن نقطة ضعفها لدينيس، وبتستغل هذا الشيء لتسبب لها حالة من الهستيريا، وبتحاول تتحكم فيها عن طريق تخويفها بالحياة والفيران. بس دينيس بتكون سابقتها وعاطية الأوامر ليخطفوا ماريسا. آلتان بيقدر يعمل كمين ويكشف المؤامرة وبيقبض على عمر ويورمالاي. ماريسا بتخلص يورمالاي من السجن، بس بنفس الوقت بتضل رافضة إنه آلتان يقرب منها. عمر باشا. دينيس، أخيراً أجيتي. اسمعيني، أنت لازم تطلعيني من هون بسرعة. أنا فكرت بكل شيء، بس لازم تحكي مع آلتان باشا. لازم تقولي له إنه أنا ما كنت بعرف شيء، وإنه هذا الحارس يورمالاي بالصدفة إجا على بيتي مشان يحكي معي، وفجأة فاتوا علينا هدول العصابة وتهجموا علينا كمان. وهن عمر اسكت. يمكن عم بحكي بسرعة، بس هي الزنزانة ما بيحطوا فيها غير المحكومين بالإعدام، وبأي لحظة يمكن يعدموني. بتعرفي إنه كل هذا الشيء ما كان رح يصير معي لو ما حدا ضغط علي وأجبرني إنه ساعده لهداك الحارس. ولا تنسي كمان هداك العقرب اللي اسمه باشكورت. ليش هو كان هنيك؟ هو اللي اتهمني كل هي التهم، وخبرهم عن قصة خطفي لأيقول. اسمعيني منيح، لازم تحاولي تطالعيني من هون، يا أما شو؟ يا أما آلتان باشا رح يعرف مين ورا كل هذا الشيء ومين اللي جبرني أخطفها. عمر باشا، أنت رح تضل طول عمرك هيك غشيم. إذا بتعترف علي يا حزرك شو رح يصير؟ يمكن إذا خبرتهم يقبلوا يسامحوني. أنت من كل عقلك عم تحكي؟ ليش وين الغلط بكلامي؟ وطي صوتك. إذا بتعترف علي رح تلاقيني قاعدة هون جنبك بالزنزانة الثانية، وهلأ بدك تفكر مين اللي رح يضل برا وجوا القصر ليقدر يساعدك. مثل العادة أنت دايما معك حق يا خانو، بس أنت رح تطالعيني، أنا متأكد من هالشي. أنا كنت جاية مشان أحكي بهالموضوع معك، بس أنت اللي ما خليتني وبلشت تحكي وتهددني. سامحيني، ما كان قصدي، بس قعدتي هون كتير ووترتني بصراحة. تحمل وطول بالك. أنا رح أزبط لك الوضع، اطمن. طيب أنا رح ضل ناطرك. اهدى بس بترجاكي لا تطولي. عم عطلك عن شي؟ لا أبداً. شو جاية تطمن علي؟ مو بس هيك، في موضوع بدي احكي معك ويمكن ما يعجبك، يا ريت تعدي. انت من المفروض ترجعي على القصر مرة تانية. مشان شو؟ انت لازم تحكي مع آلتان. المرة الماضية حكيت معه. شو صاير هالمرة؟ هالمرة الموضوع خطير. اللي صاير هالمرة عمر وهداك الخادم الروسي اللي شغلته عندي اتفقوا وعملوا شغلة حقيرة مع بعض، وانكشفوا واخدوهم على السجن. شو عملوا؟ هلا مو مهم، المهم عندي انه رئيس الحرس شاكك انه انا كمان متفق معهم، وهذا شيء طبيعي. هداك الروسي كان عايش عندي بالبيت، وانا اللي زكيته بالقصر ليشغلوه. وبالنتيجة انا هلا مشتبه فيني. يعني بدك حاكيه مشانك؟ وشو بدك يعني قله؟ إذا الموضوع عبارة عن شبهة. كنت مضطر احكي له اللي صار بكل التفاصيل، ما تستغربي. خبرته عنك وعن قصة العرس، قلت له إنه المسؤول عن اللي صار هو عمر. طيب ليش هيك عملت؟ أنت ناوي تبهدلني؟ شو كان بدك ياني أعمل؟
تعرفي إنه امبارح شريف باشا جرأ علي وهددني؟ قال لي أحسن لك تترك البلد وتسافر. بالمناسبة كمان حكى عنك، قال لي خود بنتك معك. طيب قل لي شو أحكي؟ هالمرة احكي له الحقيقة ولا تخبي عنه أي شيء. بتوقع إنه رح يسامحك هالمرة. بس شو مشان شو عمر؟ بو عمر؟ حياته عندك أغلى من حياة أبوك يعني؟ أيقول يا حبيبة قلبي، هذا الحل الوحيد اللي عندي. إذا نحن صرنا تحت حمايته لألتان رح نطمن، لأنه شو ما صار رح يكون لصالحنا. أهلا وسهلا آيقول. منيح اللي لحقتك بالوقت المناسب. في عندي أخبار جديدة لإلك. أنا هلأ كتير مستعجلة يا خانو، بدي ألحق أشوف ألتان. ألتان؟ معناتها ما رح أخرك، بس عندي إلك كلمتين صغار. آيقول، أنت خبيتي اللي صار جواتك. برأيك مو لازم هلأ تحكي كل شي عمله فيك يا عمر؟ هو كتير سبب لك أذى، ليش لهلأ عم بتغطي عليه؟ أنا كنت جاية أحكي عن يلي عمله. ذكية، بس لا تنسي كمان طالبي إنهم يعاقبوا أقصى عقوبة. بدك ياني طالب بإعدامه؟ بتحبي تعرفي شو معقول يصير؟ إذا ألتان بيتركه لعمر عايش، رح يرجع يقوى ويصير عنده حلفاء، ورح يرجع يطلع لك هون بقلب القصر، وساعتها ما بقى تخلصي منه بكل حياتك. الكل رح يطلعوا فيكي ويقولوا يا آيقول، عن جد كنتي بزمانك جارية؟ هالحكي مناسب إلك؟ لا. لكان هلأ بتقنعي ألتان بإنه ما لازم يتركه لعمر عايش، لازم يموت، لأنه هلأ فرصتنا الوحيدة هو بزنزانة الإعدام. يلا روحي، أنا مو حابة أخرج أكثر. هلأ صرت بتعرف كل شي. سبب كل شي هو عمر. سامحني إذا خبيت عليك من قبل. كنت خجلانة من القصة. قولي لي ليش لتكوني انت اللي خجلانة؟ مو هو كان لازم تخبريني انت بكل شي عمله معك من الأول. أنا ما حكيت لأنه كان في سبب تاني. لما عمر كان بإيده السلطة كنت خاف ينتقم مني، ما كان رح يرحمني لإلي ولا يرحم أبي المسكين. امبارح أنا التقيت مع باشكورت بيك. التقيت معه؟ وين؟ حكالي كل قصتك قبل ما أنتِ تجي. يعني كنت بتعرف كل شي؟ أنا ما كان من حقي إني أفتح معك كل هذا الموضوع. ألتان، لازم تعاقبه لعمر. ما رح أقدر أعيش مرتاحة طول ما هو قريب مني. كل ما أشوفه رح يخليني أتذكر كل شي عمله فيني واستحي، ورح أضل خايفة لأنه هذا شخص حقود. لازم تأمرهم يعدموه. على القليلة إذا ما بدك تنتقم منه مشاني، فكر بيلي صار معك. هو اللي خطف منك عروستك، كيف بتسامحه على هالشي؟
هلأ الحق معك يا أيقول، بس أنا مو حابب بلش فترة حكمي بإعدام الناس. خليني أفكر شو بدي أعمل فيه. وهلأ روحي ولا تخافي، لأنه طول ما هو بالسجن ما بيقدر يأذيكي. تسمح لي أحكي معك كمان مشان شخص تاني؟ ليش ما بتفكر إنك تطالعه لقولي خان؟ أيقول كأنه طلباتك كترانة شوي. هذا الطلب مو من عندي، كرمال مرته. آلتان قدر وضعه وحاول تعفي عنه. أنا الوحيد اللي رح يقرر مصيره لقولي خان. تعرف إنه الحاكم الحقيقي بيقدر يعاقب ويسامح، وإذا عمر يلي عن جد بيستاهل يتعاقب بأقصى عقوبة، لهلأ أنت مو مقتنع. أيقول بتوقع إنه أنت صار لازم تمشي. أنا في عندي مشاغل كتيرة أهم من هذا الموضوع، ومن هلأ ورايح لا تفكري تعلميني شغلي. بعد منه شي. شو كانت عم تعمل أيقول؟ يعني لازم خبرك بكل شي بعمله؟ بدك شي انتي؟ استعجلي لأنه بدي روح. بدك تسمعني لحتى خلص. شفتك امبارح وقت أخذت جارية. ايه وإذا؟ تاني مرة بتسألني إلي عن هالموضوع. انتي مجنونة شي؟ اسألك إذا بدي آخذ جارية ولا لا؟ مو أنا رح صير مرتك؟ ايه شو يعني؟ يعني ما فيك تعمل هالحركات قدامي. ماريسا اصحي، نحن مو بروسيا. ايه مين طالع القانون؟ أي واحد؟ آخر واحد يلي أعطاني حق الحكم. الحكم بشؤون الدولة مو بشؤوني. لكن أنت ليش هيك عم تتحكم فيني؟ لأنه أنا هون بكون الحاكم الوحيد لكل شيء، وأنتي مثلك مثل البنات يلي موجودين عندي بالحرم. لك فيني آخذ وحدة منهم وارفعها أعلى من مستواكي. وإذا مفكرة أنه أنتي أو غيرك فيكن تمنعوني بتكونوا كتير غلطانين. امبارح أنت حكيت معي غير هذا الحكي. وقت قلت إنك الوحيدة وما في حدا مثلك، غيرت رأيي بهالموضوع. مثلك مثل الباقي. الفرق بينك وبينهم إنك حامل بابني ووريثي، وهالحكي هلأ أي وحدة تانية بتقدر تجيب لي ابن كمان، وحتى أيقول كمان. استني. دوري على ليلى، هي اللي كنت معها امبارح.
خبريها أني عم بستناها كمان اليوم. أنا مو عاجبني كيف بهي السهولة السلطان الشاب عم يطالع هالقوانين. حضرتك عم تحكي عن آخر قانون يلي بيسمح للمرأة بوراثة العرش؟ شكلك نسيان، بس هذا القانون كانت دينيس خانم بدها تطالعه، وبوقتها يلي خلاها تتراجع إنه رح يسبب اضطرابات شعبية. ورغم هيك صدر هذا القانون. وأنا عم تخيل دينيس خانم على العرش بدل ولا لحظة عم تروح الفكرة من بالي. معك حق تخاف يا حضرة الصدر الأعظم. أنا ما كنت حابب خبرك، بس يلي رح أقوله هو مجرد إحساس مني. بس بتوقع إنه في بين حارسة الحدود والخانم في حرب مخفية عم تدور هالفترة. هدول النسوان عم يتنافسوا على السلطة مع بعض، وحسب يلي صار من كم يوم ماريسا هي المتفوقة. إذا هيك القصة لازم نمنع هذا الشيء. دينيس في عندها كتير عيوب وأكتر ما منتخيل، بس مع هيك عرش الإمبراطورية من حقها. ولا بدك نستنى ليصير عرش الإمبراطورية بإيد وحدة روسية من حراس الحدود؟ أنا مستحيل أتخيل في فضيحة أكبر من هي. فوت. مشغولين؟ فوت ارتاحي. منيح الاتنيناتكن هون. أنا بعرف إنكن مو كتير مبسوطين بالقانون الجديد. هذا القانون أصدر السلطان، وما بظن من حق حدا يعترض عليه. خلونا نحكي بصراحة. مثل ما بتأمري يا خانم، نحن عم نسمعك. ساعدوني كرمال أوصل للسلطة، وساعتها رح أقدر طالع قوانين جديدة وإلغي قوانين قديمة. وبوعدكن إنه القانون اللي زعجكن واللي بيورث العرش للمرأة رح يلتغي فوراً. وشو السبب اللي بخليني صدق حكيك؟ لأني تعبانة من كل شي هون، كرهانة هذا القصر والقوانين الغريبة تبعكن. بدي أرجع على بلدي بأسرع وقت. ساعدوني حتى أروح بدون مشاكل، بدون ما حدا يقدر يمنعني أو يمسكني. شو عم تحاولي تعملي؟ بدك يقولوا عنك خطافة رجال؟ مين خطافة الرجال؟ أنا؟ لكن مين أنا؟ لا تكوني عم تحكي عن اسكندر. اسمعيني منيح، بعدي عنه. اللي بيسمعك بيقول أنا وياه رايحين نتزوج. ما بتوقع ذوق لهالدرجة عاطل. بعدي عن طريقي. لوين بدك تروحي؟ بالأول بدي أسألك، ليش أخذتي هالشاب من آنا؟ أنتِ مو شايفة شكلك بالمراية؟ يمكن أنتِ أكبر من أمه، ما بتستحي تعملي هالولدنة؟ يكون بعلمك يا ليبوشا أنا مو لهالدرجة كبيرة، بس كمان مانك صغيرة. ومشان موضوع اسكندر اطمني، ما في أي شي بيناتنا. تايسيا، أنا خابستك وعجنتك. ليبوشا أنا وياه عايشين مثل القرايب، صدقتك. بعتبره مثل أخي الصغير، وهو عم بيساعدني بكتير شغلات. وبس تتحسن صحته بدي روح أنا وياه على تركيا. لوين؟ سمعتيني؟ ليش؟ شو في عندك هنيك؟ بدي روح أعيش بالقصر عنده. بده يعني يساعده لاقي له عروسه تكون احسن من هي اللي اسمها آنا تبعكم. لك مين رادد عليكي؟ حاجتك جنان. ما بهمني شو ما رح تقولي، اسكندر كان عم بيقول لي انه ابوه قاعد بالقصر ومو متزوج ووحداني، وانا متاكده اني رح اعجب. اضحكي بكره بنشوف مين اللي رح يضحك بالاخر. يلا تعالوا تفرجوا يا عالم، في عروس هون عم تتمختر، مبسوطه. بس انا بورجيكي. بكره منتواجه. أكسانا،
فوتي لي بوشا. أكسانا، عجبك اللي عملته تايسيا؟ خطفت لها عريسها لأنها وما اهتمت ولا سألي على حدا كمان. هو انت طيب ما حكيتي معها؟ حكيت معها، قال هي بدها تروح على تركيا مشان تتزوج هي وأبوه الإسكندر. هي أكيد طاقة. أكيد، أنا هيك حاسة كمان. طيب شو نعمل؟ مو سألي على حدا، وأنا عم تتعذب، عم تخرب لها حياتها للبنت. بتعرفي شو؟ خلينا نعاقبها. بس كيف؟ بعرف شو رح نعمل. إيه بس ما بتزبط. بلا. عن جد؟ ايه لا. بلا. وهيك هذا الشاب طلع يتيم. تعرفوا إنه كل حياته مقضيها بالشوارع وما في مكان قبل يستقبله. هنيك معروف إنه شحاد. إيه إيه، أنا وأكسانا لما لقوه بالطريق زعلوا عليه وقرروا يجيبوه معهم. عن جد عم تحكي؟ يعني لا طلع أمير ولا شي؟ لا، ما أنا أمير. بس انت اللي كنتي تقولي عنه امير. ايه مزبوط، وانا كنت اسمعك. مزبوط، ما رح لكم إني ما حكيت هالحكي، بس وقت كنت أحكي لكم ما كنت عرفانة، بس هلأ أكسانا خبرتني وقالت لي عقلاته مو راكزين، بخربط شوي. ما بتتذكروا؟ رح لكم. بالأول وقت كان يحكي لنا قصص عن القصور والخدم يلي فيها، كانوا يقولوا خليه يفكر حاله أمير، شو رح تفرق معنا يعني؟ لهيك هن سكتوا مشان ما يفضحوه. وشو كانوا ناطرين؟ يعني ناقصنا أسرار بحياتنا؟ معك حق، بس لو أهل الضيعة بيعرفوا يعني إجا حدا وخبرهم قصته وسمعوه بعدين قاعد عم يحكي عن القصور، شو كانوا رح يعملوا فيه؟ بيقلعوه، وكانوا قلبوه مسخرة. ايه عن جد كانوا رح يتمسخروا عليه. صح؟ عن جد معك حق. شفتي؟ اكيد كانوا رح يتمسخروا عليه. ايه، وهلأ لا تخبروا حدا، حرام هالولد. ما رح أحكي. طمني، ما حدا رح يعرف شي. تضحكوا على تايسيا؟ أحكي لكم؟ كانت عم تقلي بدها تروح على تركيا. لسه ما خلصت، من هلأ عم تضحكي. قال إنه أبوه الإسكندر وحداني ومانو متزوج، وهي بدها تتزوج. معي على هالحكي عن جد جننت. اسكندر، اسكندر، تعال شوف، فهمني شو قصتك. انت مين بتكون عن جد؟ انت عن جد بتكون ابنه للسلطان؟ ولا ولد يتيم وشحاد؟ شو؟ كل الضيعة عم بتقول عنك هذا الحكي. شو هذا اللي عم تقوليه؟ وأنا الهبلة صدقتك. يعني كذبت علي بقصصك عن القصر وإنه أبوك السلطان، صح؟ يلا جاوبني. يعني أنت قبلتي تقعديني عندك بس مشان تروحي على القصر؟ يعني مزبوط هذا الشيء؟ ايه مزبوط، أنا شحات وبدال القصر في عندي خيمة صغيرة على شط البحر، بتحبي تروحي تشوفيها؟ إذا هيك بحب أقول لك ما بستقبل شحاتين عندي هون. معناته يلا روح. ايه رح روح. يلا تحرك، نلع من وشي، روح من هون. وين أنا؟ من شوي راحت، بدك منا شو هالحظ؟ بتعرفي شو؟ ليكي إذا رجعت لهون قبلي فهميها إنه كل هالحكي اللي بتسمعه عن اسكندر بقلب الضيعة ما تنكره، عم تفهمي؟ ما تعترض على شي. طيب فهميني شو القصة؟ وينها أنا؟ هي طلعت قبل شوي، صح؟ لوين طلعت؟ راحت تشمها ولا حالة، اقعد هون واستناها. عجبك؟
أخذ الحصان تبعي مرة تانية. هذا أمير، ما فينا نحكي معه. راح ليشوف أنا. راح لعند أنا. إيه معلش، من الأول كان لازم يحكوا. لمحتك عم تمشي من بعيد، بس قلت لحالي يمكن مو انتي. بس هلأ عرفت إنه قلبي دليلي. شو في عندك شغل؟ يعني عندي شوية شغل. انت شو عم تعملي لحالك هون؟ بعدين ليش هيك شكلك؟ ليش شبني؟ شو السلطان هالكم يوم عم يزعلك؟ انت بس قولي لي ايه وانا بعرف ربي لك اياه. أوسيب، ما في حدا مزعلني، أموري كتير منيحة. راحتك. شو رأيك نروح على المدينة؟ بنقعد بهديك الاستراحة وبنشرب شاي وبناكل شوية حلو، شو رأيك؟ ما بعرف. لك انت لسه عم تفكري؟ يلا امشي، انت لازم تغيري جو. شو عاجبك؟ بالتمشاية هون بس بدي افهم. شو؟ طيب خلينا نروح. الواحد ما بيعيش غير مرة واحدة. هيك من الأول. بس اسمعي يعني شو قلي؟ فينا نأجلها للمساء؟ لأنه هلأ عندي شوية شغل. عندك شغل؟ لا أوسيب، أنا ما فيني أنطر للمساء. بس يا أنا المساء مو مطول ليصير. أنا بطلت وما عاد بدي روح. شو عملت؟ عفواً يا ست، لعند مين جاية؟ لعند فيودور، جيت قبل بمرة. بس هو مو موجود. كيف يعني مو موجود؟ مانو هون، اليوم طالعوه. أها. ضابط بغداد موجود هون؟ ايه بمكتبه. ايه تمام. تسمح لي فوت؟ بدك مني شي أولغا؟ ايه أنا كنت جاي خصوصي مشان أتشكرك لأنك طلعته لفيودور سوتنيك. معناها هو ما طلع عامل شي. أولغا سيفيليفنا، اسمعيني، إذا بدك تشكري حدا تشكري الضابط جلاديش على طلعته من هون. هو اللي قرر إنه قضيته ما فيها أدلة. ايه بس حضرتك وافقت. ايه أنا وافقت، بس بتعرفي ليش؟ مشان شو؟ لأنه داخلي وأنا أشوفك اليوم جاي ركض لهون لتطمني على سوتنيك. مو هيك القصة بغداد. أولغا سيفيليفنا، أنا هلأ عندي شغل كتير. مع السلامة. بالإذن منك. شو بدك؟ جاية تشمت فيني بعد اللي عملته بابني؟ ما بكفي المصايب اللي بحياتي؟ جيت وكسرت لي قلبي على ابني. أنا ما قتلته، صدقيني ما قتلته. لكن مين قتله؟ ما بعرف، الشرطة طالعوني بس لساتني تحت المراقبة.
ولازم لاقي يلي قتله. ايه روح دور عليه، يمكن يطلع بإيدك تلاقيه. بدك يعني ساعدك بشي؟ لا ما بدي، انت روح دور على القاتل، روح لاقيه وبعدين تعال لعندي وخبرني، أنا حسابي معه. إذا هو وقع هون والرصاصة اجت من هنيك، كان راكب على عرباية. هي الرصاصة، معناها من هون قواص. وبعدها هرب من هالجهة. شو جاي تساعدني؟ كنت رايح لعند أمي، قلت بمرق شوي لعندك. دير وبطمن بالك ما عليك. توقع. شكراً لأنك تذكرتني. كيف بدي انساكي؟ شو مفكرتيني ما عندي قلب؟ شو ما عملتي شي بهدول الأكياس؟ المرة الماضية قلتي لي بدهم ترتيب. مين بده يرتبهم؟ أنا ما عدت مثل أيام زمان وإيدي ما عاد يحملوا، وبآخر فترة قلبي صاير عم بيوجعني. لا ما تزعلي كلاديفيا، أنا هلأ برتبهم وبظبط لك كل شيء. شو ما جعتوا أنت جاي على الطريق؟ بلا جوعان شوي. طيب لكن هلأ بعمل لك شي لتاكله. وأنا رح أروح طعمي حصاني. إيه ماشي. هيك القصة لكان. وأخيراً لقيتك. شو عم تعمل عندك؟ أنا كنت مفكره مجرم. هاد شكل مجرم، مانك شايفه ولد؟ هالولد صار له فترة رايح جاي لهون، لهيك أنا شكيت فيه. أنت اللي قتلت محمد؟
حكي. شو دخلني فيه؟ أنا ما قتلت حدا، والشرطة ما رح تثبت شي. شو في بجيابك؟ ورجيني يلا. من وين جبتوا لهدول؟ هدول تبعاتي. هيك لكان بدي اخذك لعند الشرطة وهنيك بتقلهم كل شيء. طول بالك يا زعيم، ليش فورا ناوي تاخذني على الشرطة؟ إذا مشان هدول أنا لاقيتهم. وين؟ بمكان قريب، إذا بدك امشي معي لورجيك وين لاقيتهم، ومنتفق أنا وياك ومنتقاسم. لا تحلم اني اتفق معك. يلا اطلع على العرباية لتدلني على السريع. استنى، خلينا نمشي. تحرك. وين حاطهم؟ هون بالأرض. بعد هيك لشوف. شايف كيف الكيس مليان؟ معقول هالحكي؟ أنا شو قلت لك؟ اسمع مني، شو رأيك نتقاسم كل يلي بالكيس أنا وياك؟ لمين هدول؟ مو مهم لمين كانوا. محمد المجرم خباهن هون، ويمكن سارقهم من نسوان العيال الغنية، ويمكن يكون أخذهم من شي مجرم مثله، يعني مالن صاحب. اسمع مني يا زعيم، أنت بدك تربي ولادك وأنا بدي أعمر بيت لأمي. خلينا نحن نستفاد من هذا الكنز. مصاري الحرام ما فيها بركة، لا إلك ولا إلي ولا لأي حدا. شو هالحكي؟ من كل عقلك ما بدك ياهن؟ وإيه ما بدي. أنت غلطان. بحياتك كلها ما رح يصير معك ربعهم. بدي سلمهم للشرطة. مشان هيك انتوا الاثنين اجيتوا لعندي حرامية. كنتوا بتعرفوا انه ابني مخبي الكنز تبعه بهالمكان؟ رح سلمهم للشرطة. مشان شو اتركن؟ ولا بدكن تعبوا جيوبكن؟ أنا بعرف لمين لازم ودي هدول. لمين؟ لاسكندر، لأنه هو وريث السلطان، لأنه هدول كلهم مسروقين من قلب قصر السلطان. وانت شو عرفك؟ ابني خبرني هذا الشيء قبل ما يموت. هو بيعرف هالشيء، وهي كانت وصيته الأخيرة إلي. لو سمحت، وين بقدر اشرب مي بهالمكان؟ جوا بقلب الاستراحة. من هون؟ ايه. يسلموا. أهلا وسهلا. تفضل حضرتك ارتاح وهلأ بجي لعندك. شو بتحب تتغدى؟ اليوم عنا شوربة بورش وفي لحمة. لا تعذبي حالك، أنا ما بدي آكل وما فيني أدفع فاتورتكن. شو قلت؟ يعني أنا ما معي مصاري. وشو اللي جابك لهون إذا ما معك مصاري؟ شو ناوي تشحد؟ ما عندي شي ببلاش هون. لا، أنا مو جاي أشحد ولا آكل، بس كان بدي أشرب مي. بدك مي لكان؟ إيه تكرم. خومة بيترو تعا طالع هالشحاد. مرحبا. أهلين وسهلين. ليديا ما في داعي طالعي حدا،
تفضل ارتاح حضرتك، عود وخذ راحتك. تعالي بدي احكي كلمة على جنب. تعي. شبك عم تصرخي عليه؟ بتروحي بتجيبي أحسن أكل ومشروب عنا، فهمانة؟ انت شبك عم تتأمر علي؟ أنا هون ما بطعمي شحادين، فهمان؟ شو عم تقولي؟ انت بتعرفي مين بيكون هاد؟ ما بدي أعرفه لأنه مبين عليه شحاد، شاب تركي وقح وبيشتغل عند حدا. مو شايف كيف نافش ريشه كأنه بيك؟ بيك؟ لك هاد ابنه للسلطان التركي، الوريث. هاد بيكون وريث عرش السلطان التركي، أنا شفته بعيوني بالقصر. مستوعبة القصة؟ عن جد؟ اتحركي لكن، يلا روحي جيبي أحسن الأنواع يلي عندك. لا تنسي تجيبي مشروب غالي. ليش؟ لشو المشروب إذا هنن ما بيشربوا؟ ايه بيكون أحسن إذا ما بيشربوا. شبك واقفة اتحركي، يلا روحي. إيه؟ امشي. إيه خلصنا بقى، لا تدفشني. أهلا وسهلا بحضرتك. لكن شو بتحب جيب لك غير المي؟ مثل ما خبرتك إنه في عنا اليوم على الغدا شوربة ولحمة. إذا هيك رح وصل هالمجوهرات لاسكندر. شو هالحكي يعني؟ بدك صدق هالحكي؟ هلا بتقلي رح توديهم لعنده وبتروح بتسلمهم للشرطة ليشوفوا قديش هالزعيم نظيف. انت هيك عم تغلطي بحقنا. حرس الحدود ما بيكذبوا، وهلا اسكندر بالضيعة، فلهيك رح اخذهم. بدك تحلف بأغلى شي عندك. بحلف لك ببنتي، انت لا تخافي، معي بضل واضمن. وهون ما بتلاقي غير الحرامية، وهاد هلا بخبر الشرطة ياخدوه. شبك عجبتك النومة يعني؟ يلا رد علي. انت شو عرفك انه المجوهرات هون؟ ولا كنت عم تراقبه لديمتري؟ شبك ساكت جاوبني. بس ما تكون انت اللي قتلته.